السلام عليكم والصلاة والسلام على الرسول الكريم. حلقتنا اليوم اللي نتكلموا فيها عن تغذية المرأة الحامل. كيف تعرفوا كاملين أن هذه مرحلة حساسة وتحتاج فيها المرأة نظام غذائي خاص يختلف عن نظامها الغذائي في الأيام العادية. الأيام العادية المرأة دائما تحتاج ما بين 2000 إلى 2500 سعر حراري، وتزيد وتنقص حسب نشاطها اليومي، بينما المرأة الحامل المفروض أنها تزيد قرابة 300 سعر حراري برنامجها الأساسي أو السابق. عندنا في الموروث أو في التقاليد أنه يقول لك بأن المرأة في الظرفية يلا تم توكل بشكل إضافي كأنها اللي توكل على رقاجين. هذه نظرية ما هي دقيقة حتى ونقولها قاع ما هي صالحة. هي فعلا المفروض أنها تزيد من القيم الغذائية اللي تتناول. في فرق بين القيم الغذائية والسعرات الحرارية. هي فعلا محتاجة لزيادة بعض السعرات الحرارية غير بنسب كما فتنا قلنا بين 350 إلى 400 سعر حراري، بينما القيم الغذائية هي المواد الغذائية اللي هي محتاجة لها. كما فتنا تكلمنا عن الفيتامينات، معادن وبروتينات والدهون. هناك معادن وفيتامينات تحتاج أنها تركز عليها وتضيفها ببرنامجها الغذائي، ربما كانت هاملتها أو ليست أولوية في نظامها الأساسي السابق. وهناك أيضا عادات أو نظام غذائي تقليدي بحكم المزاج أو كما نقول إحنا إذا نرفع عليه ناكله رغم إنه ما يسبب له حساسية، لا يسبب لها أي نوع من الأمراض، لكنها تتجنب تناوله. هذا التفكير غير إيجابي، يلا إننا نتجاوزوه ونفكروا بشكل أكثر صحة. أغذية ما تسبب لي حساسية ولا عندي منها أي أمراض ولا عندي منها أي مشكلة، يلا إني نحاول نتصالح معاها ونرجع نستعملها خصوصا في هذه الظرفية الحساسة. عندنا المعادن والفيتامينات. نبدأ بالكالسيوم. الكالسيوم في الطبيعة المرأة العادية كانت تحتاج منه قرابة 800 ميكروغرام، بينما فترة الحمل له تزيد الجرعة من 1000 إلى 1200. يتوفر بكثرة في الألبان، والألبان موجودة طبعا بأنواعها كيف الحليب العادي، الزبادي، الأجبان، وكذلك موجود في السردين والبيض، خصوصا البيض المطبوخ يكون فيه بكثرة في صفار البيض. موجود أيضا في العسل، ملعقة من العسل تقريبا تحتوي على 70 ميكروغرام من الكالسيوم. موجود أيضا في الخضروات الورقية غنية جدا بالكالسيوم. مهم جدا أن نحاول أن نحصل على احتياجاتنا من الكالسيوم بالكمية المطلوبة، لأن دائما تلاحظ النساء في فترة الحمل يعانوا من وجيع العظام، تقول لك حاسة بعظامي الساطر، حاسة بالضروس، حاسة بوجيع المفاصل. هذا طبيعي لأن نسبة الكالسيوم الموجودة في الدم لا يمتصها الجنين، بالتالي لا تنقص في عظام المرأة. عليه لابد جدا من أن تحاولي تحصلي على مقدار 1000 إلى 1200 ميكروغرام من الكالسيوم يوميا. الحديد عنصر مهم جدا في هذه المرحلة، خصوصا أنه هو اللي مكون هيموغلوبين الدم، والحديد يعتبر دوره أساسي في عمل وقيام الجسم جميع وظائفه وأنشطته. متوفر بكثرة في كثير من أنواع الأغذية. موجود مثلا كيف في اللحوم الحمراء، في الكبد، في الأعضاء الغنية كاملة كيف الكبد والكلى والطحال. موجود أيضا في الأسماك، موجود في البيض. ومهم جدا أيضا فترة تناولنا للحوم الغنية بمادة الحديد أن نتناول معها حمضيات كيف البرتقال والليمون، لأنه غني بفيتامين سي، وفيتامين سي مهم جدا وأهميته في أنه هو اللي يساعد الجسم على أنه يمتص الحديد من الأغذية. تجبر يوصل من العلاجات أو من الناس يقول لك أنا نتناول فعلا الأطعمة الغنية بالحديد، لكنه ما ملاحظ أنه راجع له أو ملاحظ تحسن في جسمه، لا يرجع لأنه هو ما يتناول فيتامين سي، ربما عنده نقص في تناول الأغذية اللي محتوية على فيتامين سي. فتنا تكلمنا انها مثل البرتقال والحمضيات بانواعها كامله، فصيله الليمون سواء كانت او الاورنج قلنا نحن. الاحتياجات اليوميه من عنصر الحديد تصل الى 100 ملغ يوميا. مهم جدا ان نحصل عليها من المنشأ الحيواني. فيه منشأ نباتي كما فتنا فوتنا البقوليات والاغذيه الخضروات، وفيه منشأ حيواني كيف الكبد، اللحوم الحمراء والدواجن والاسماك. مهم جدا فترة استعمالنا العنصر الحديد أن نتناوله معه عناصر أخرى تكون غنية بالزنك. الزنك موجود بكثرة في الأسماك والدجاج، لأن الزنك يساعد الجسم على أنه يمتص الحديد من الأغذية. فيتامينات. الفيتامين B12 أهميته في أنه مهم في بناء الجهاز العصبي للجنين، ومتوفر بكثرة في العناصر ذات المنشأ الحيواني. حمض الفوليك مجموعة فيتامين بي موجودة بكثرة في المواد النباتية كالبقوليات والخضروات، وأهميته بأنه مهم جدا في تطوير الجهاز العصبي والمخ. تلاحظ دائما العلايات اللي ما يستعملوا حمض الفوليك بكثرة أو الأغذية اللي تحتوي على حمض الفوليك، تلاحظ أنهم دائما يخلقوا لهم شاشرة، إما عندهم إعاقات في العمود الفقري أو في الأطراف، وهذا يرجع لأنهم ما تناولوا. الاحتياج الثابت دائما المفروض أنه يكون 400 إلى 450 ميكروغرام من حمض الفوليك. ونلاحظ أن السيدات اللي تناولوا كميات كافية من الماء دائما يكونوا أقل عرضة للإصابة بالتهابات المسالك البولية. وعلى أمل أن نلتقي بكم في حلقة قادمة صوما مقبولا.